مساء الفل عليكم. كل سنة وانتم طيبين، سنة جديدة وسعيدة علينا وعليكم يا رب. وكل اللي نفسه في حاجة بإذن الله يحققها السنة دي. النهاردة بقى زي ما وعدتكم الفيديو عشان الناس اللي شغالة اونلاين تبدأ تاخد منه افكار، وبإذن الله ربنا يرزقكم وتشتغلوا والشغل يمشي معاكم ويعجب العملاء بتوعكم. التورته دي تورته اقتصاديه، شكلها حلو ومبهجه كمان، وفي نفس الوقت غنيه، حشواتها حلوه، وباذن الله سعرها هيعجبكم. هنتكلم عن كل تفاصيل التورته، وهنعمل الكريمه والجناش والكيك وعملنا قد ايه والتسعير هنعمله ازاي. كل ده هنتكلم باذن الله فيه في الفيديو. قبل ما نبدا الفيديو ما تنسوش تحطوا لايك، واللي لسه مشتركش في القناه يشترك عشان يوصلوا جديد بكل حاجه بنزلها. الصينيه دي مقاس 16. انا بطنتها من القاعده ومن الجوانب، وعليت الجوانب كمان بورق الزبده، لان هي لما الكيك يخش الفرن هيعلى. لو انتوا عندكم صينيه اعلى من دي، في صواني بتتباع اعلى من دي مقاس 16 تمام اشتغلوا بيها. بس لو ما عندكوش يبقى نعليها بورق زبده، ونتاكد ان ورق الزبده مقفل من جميع النواحي عشان لما ندخل الكيكه بتاعتنا الفرن ما تفرش. يعني نتاكد ان هو مقفل كانه يعني صينيه تمام. انا هنا حطيت 4 بيضات، بيض بدرجه حراره المطبخ، عليه فانيليا، ونص كوبايه من السكر. هضربه كويس جدا مع بعضه لحد ما السكر يختفي مع البيض ويعمل لي فوم خفيف كده. هنخل كوبايه ونص من الدقيق، وعليهم معلقه صغيره من البيكنج باودر. الدقيق اللي انا بستخدمه ده بجيب دقيق سايب من عند العطار خاص بالحلويات. تمام. هنخله كويس زي ما انتوا شفتوا كده، وهقلبه. بعد ما السكر يدوب في البيض هحط عليه معلقة كبيرة من محسن كيك جل. محسن كيك الجل لازم يبقى شفاف، ما يبقاش فيه ابيض خالص، عشان ده اللي ممكن يبوظ لكم الكيك بتاعكم. لو هو كله ابيض يبقى بايظ ويبوظ الكيكه. بصوا شفاف ازاي، لازم يبقى كده. هنحط بقى معلقة كبيرة منه على الخليط، وهنبدأ نضربه لحد ما يعمل معايا فوم زي الكريم شانتيه كده، بس اخف شوية. هوريهولكوا برضو دلوقتي، عشان في ناس كتير بتشتكي ليه الكيك ما بيطلعش عالي زي اللي انت بتعمليه، او واحدة تقولي انا عملته مرة طلع حلو تاني مرة طلع وحش. طب ما عشان انتوا مش بتمشوا على المقادير بالظبط ولا الطريقة. بصوا عمل ازاي، عيلي وعمل منقار، ولسه كمان ما ضفناش المية. هنحط بقى نص كوباية مية بعد ما عمل معانا الشكل ده. يبقى لازم الكيك بتاعكم يوصل للمرحله دي تبداوا تضيفوا الميه. بصوا هنا عالي اكتر، ملا العجان اهو وعامل منقار، وهشيل كمان الحله. المنقار ما وقعش ولا اي حاجه، والخليط ماسك معايا. ونبدأ بعد كده نضيف الدقيق معلقة معلقة. انا هنا هسرع الفيديو عشان وقت الفيديو ما يطولش عليكم وانا بحط دقيق. هنحط معلقة معلقة دقيق. لو انتوا حطيتوا دقيق على البيض على المية كله مرة واحدة وجيتوا عملتوا الخليط، الكيكة عمرها ما هتنجح معاكم، وهتبقى هابطة ومش هتبقى عالية. فده اللي بيفرق. يعني واحدة تقولي انا بعمله بيطلع تمام وزي الفل معايا عشان بتمشي على الخطوات بالظبط. في واحدة بتاخد المقادير بس وما بتمشيش على الخطوات وبتحط كله على بعضه، فطبعا الكيك بيطلع معاها هابط او حلو بس مش عالي قوي. فهمتوني؟ بصوا هنا بقى الخليط ملا كمان ورق الزبده لحد قبله اخره بشويه، وكمان لما يدخل الفرن هيعلى اكتر معايا. فعشان كده بقول لكم علوا الصينيه. هدخلها بقى على درجة حرارة 180 في الرف اللي في النص. قعدت معايا بالظبط ساعة الا تلت. اختبرتها بعود شيش طاووق طويل عشان طبعا هي طويلة. طلع نزيف طلعتها. لو انتوا فرنكم مش حامي هتقعدوا مدة اطول، فنختبرها بخلة بعد نص ساعة. هنا بقى هجهز الكريمة بتاعتي انا استخدمت نص كيلو كريمة. وخلوا بالكم من المقادير اللي انا بقولها دي عشان تعرفوا انتوا هتستخدموا كام من الكريمة وكم من البيض والكلام ده، وتحسبوا تكلفتكم. حطيت 4 كوبايات كريمة بما يعادل نص كيلو، عليهم كوباية من السكر البودرة، لان انا بحط لكل كوباية كريمة ربع كوباية سكر بودرة. فانا هنا حطيت 4 كوبايات كريمة، فحطيت عليهم كوباية من السكر البودرة، و4 معالق من الباستر كريم، 4 معالق كبيرة من الباستر كريم، و3 كوبايات ونص من المية المتلجة. وابتديت اضرب. لقيتها احتاجت ميه تاني، زودت النص. انا كده كده بحط الكوبايه، كل كوبايه كريمه كوبايه ميه. بصوا بقى متماسكه جدا ازاي ومش بتقع وتحفه. انا بستخدم كريمه المتحده اللي عليها مضرب. تمام. هنعمل الجناش. ده ربع كيلو من الشوكولاته الخام ماركه فيينا. هسيحه في الميكروويف. لو انتوا مش عندكم مايكروويف
قطعوها قطع صغيره وعلى حمام بخار، اقعدوا قلبوا فيها لحد ما تسيح معاكم. بس انا بستسهل بصراحه وبحطها في الميكرويف دقيقه، دقيقه ونص، بتسيح خالص معايا وبتبقى بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده. بطلعها اقلب فيها شويه، لو فيها حته مسحتش بتسيح من السخونيه. تمام. وهكون مجهزه بقى نص كوبايه من الميه السخنه، نص كوبايه ميه سخنه بحط عليها معلقتين ونص كبار من كريم شانتيه خام، وهدوبه كويس فيهم. وبعدين هنزل عليه كده على الشوكولاته وهبدا اقلب. هتحسوا انتوا بتقلبوا الشوكولاته بتكلكع معاكوا عامله تكتلات، هتقولوا باظ الجناش، لا ما باظش خالص. تفضلوا تقلبوا لحد ما الشوكولاته تدوب في الميه اللي انتوا حطيتوها وهتسيح وهتبقى زي الفل. ممكن تعملوه بلبن، ممكن تعملوه بكريمه طهي وما نحطش كريم شانتيه، لا مش كريمه طهي، كريمه خفق للحلويات، سوري. ما نحطش كريم شانتيه، بس انا بصراحه بعمله كده بيطلع معايا حلو قوي. بعد كده لازم اصفيه، لان بيبقى فيه تكتلات شوكولاته، بيبقى فيه بعض حبيبات الكريم شانتيه، فلازم نصفيه. بصوا كل اللي طلع ده انا مش محتاجاه. وبرده الشوكولاته اللي في الطبق دي هجيب الاسباتشولا واخدها كلها، لأن طبعا كل الخامات زادت فمش هنرمي اي حاجه. تمام. لازم نصفيه طبعا زي ما قلت لكم عشان اي تكتلات، ويطلع معايا عامل زي المرايه. انا بقى بقيت اخبط الطبق كام خبطه كده بتاع الجناش، هتلاقوا فيه فقاقيع كده، حتى لما نيجي ندلقه على التورته ممكن تعمل لنا فقاقيع او كده. فجربوا الحركه دي، ان انتوا بعد ما تعملوا الجناش بتاعكم تخبطوه كذا خبطه على الرخامه كده، هيطلع كل الهواء اللي دخله من التقليب. فوانتوا بتصبوه على التورته هيبقى ناعم وهيبقى زي الفل، زي ما انا هعمل كده. شايفين اهو مرايه زي ما انتوا شايفين. تعالوا بقى، انا عملت ايه؟ انا خبزت الكيك ده كله قبليها بيوم، يعني خبزت الكيك التلات اشتغلت فيه الاربع، عشان تسهلوا على نفسكم. مش هتعملوا كله مره واحده فهتتعبوا، لا اعملوا كيك في يوم. الجناش كل ده اعملوه، يعني الجناش اعمليه عايز وحطيه في التلاجة مش هيجرى له حاجه. الكيك اعمليه قبل الشغل بيوم. انا عملت المنشار على 9، الكيكه دي هتطلع لي 5 طبقات. عشان عاملاها على 9، الكيكة التانية هعملها على ما بين ال9 والقاعدة. تمام كده. فانا الكيك ده خبزته قبلها بيوم. الجناش كنت عاملاه وحطاه في التلاجة، الصور طبعتها وقطعتها وحطيتها برضو من قبلها بكذا يوم. فلما انا اجي اشتغل يوم الشغل بقى، انا هحشي بس وخلاص، مش هتعب، مش هحس بالشغل. حتى لو عندك 100 تورتايه هتخلصيهم وانت ايه، يعني رايقه. تمام. انا هنا بقى الكيك ده قطعته ما بين ال9 والقاعده عشان يبقى طبقه سميكه قوي يعني، والطبقه التانية حلوه. طلع لي معايا كام تورتايه؟ حوالي 5 تورتات كريمه من الكيكتين. تعالوا بقى نتكلم عن التسعير. احسبوا كده الحاجات اللي احنا عملنا بيها وهقول لكم انا طلعتها بكام. يعني انا استخدمت حوالي نص كيلو كريم شانتيه، قولوا وكوبايه، يعني نص كيلو تمن مثلا. تمام. واللي انا هلف بيه ده ورق فاكيوم ارتفاعه 6 سنتي، والقعده اللي انا بحط عليها التورته كان مقاسها 24 تقريبا او 22، لا دي 22. والقواعد 22 كانت خلصت عندي فحطيت على بعض الوحدات على 24. فانا كده زي ما قلت لكم استخدمت 4 لا نص كيلو وتمن من الكريم شانتيه. استخدمت الورق الفاكيوم ده، انا كنت جايبه اللفه اصلا وعندي بجيبها، بتقعد عندي كتير جدا، كنت جايباها اخر مره ب90 جنيه. سالت عليها اخر مره لقيتها ب250 جنيه، فبصوا فرق السعر. فيعني قولوا ب3 جنيه ورق فاكيوم لكل تورتايه. القواعد ما استخدمتش كيلو قواعد، هو الكيلو ب40 جنيه. قولوا استخدمت مثلا ب30 جنيه قواعد لكل التورت دي. كيك الشوكولاته انا عملته هو بالظبط نفس المقادير اللي عملتها، بس بعد ما الخليط اتضرب معايا ضفت معلقتين كبار من الكاكاو الخام الاسباني وضربتهم على الخليط بس. وفي نفس الصينيه برضو عملت برضو كيكتين شوكولاته. تمام. طيب نيجي العلبه انا كنت جايبه العلبه ب6 جنيه اللي غلفت بيها، فالعلبه كانت ب6 جنيه. احسبوا بقى، انا طلعت اليوم ده حوالي 10 ترط، يعني حوالي ب60 جنيه علب. حوالي الكريم شانتيه ب90 جنيه.
حوالي البيض استخدمت، طبعا انا عملت 4 كيكات، الكيكه كانت بمقدار 4 بيضات، فعملت حوالي 16 بيضه. 16 بيضه ب3 جنيه، جربوا بقى 16 في 3. واستخدمت ايه تاني في الجناش، كنت جايبه ربع كيلو شوكولاته ب15 جنيه. جبت السبرينجل والمارشميلو اللي زينت بيهم ب20 جنيه. آه وجبت ايه تاني، الصور طبعتها ب15 جنيه. وكمان يعني طبعت حاجات تانية في الورقة، يعني مش ب15 جنيه كل الصور اللي انا حطيتها دي. فبصوا احسبوا كده، يعني هتلاقوني مثلا كلفتهم 200 250 جنيه بالكثير قوي، ال10 تورتات. تمام. ف انا بقى قلت ان انا هعملها طبقتين بس، عشان ما تبقاش مكلفة ويطلع لك فيها مكسب كويس، وفي نفس الوقت تبقى مبهجة وترضي الناس ويبقى شكلها حلو وما يحسوش ان انتوا عملتي حاجة صغيرة يعني. فهي برضو ارتفاع على فكرة كان حلو، ما كانش صغير يعني. بصوا ارتفاع عامل ازاي، وهي طبقتين، لان انا كنت بقطع طبقة سميكة وطبقة يعني وسط، فكانت حلوة. الصور دي طبعتها من موقع بنترست، وده مارشميلو الواحدة كانت ب5 جنيه، جبت منه 2. وابتديت ان انا اقطع كده قطع صغيرة كده بالمقص. فعايزة اقول لكم ان هو كفى ال10 توتات وفاض كمان حتة منه، يعني استخدمت 1.5، يعني حوالي ب7 جنيه ونص بس مارشميلو. بعد ما حطيتهم كده حسيت ان شكلهم مش حلو، فقلت احطهم على الروزيتات احسن. انا بقى طبعت بابا نويل وشجرة الكريسماس والغزالة والبيت سنو مان. طبعتهم كلهم. وابتديت اقصقصهم كل ده قبلها بكذا يوم بقى، يعني انت تبقي جايبه الورق ده من قبلها بكذا يوم وتقطعيه في الرواقه. الجناش برضو زي ما قلت لكم، الكيك خمسته قبلها بيوم. يوم بقى الاربع حشيت، وخميس الصبح صحيت زي ما انتوا شايفين كده. لفت بقى الستان دي كلها على بعض، كنت جايباها ب6 جنيه، فبتقعد عندي كتير جدا. فمثلا قولوا حطيت في كل تورتايه بربع جنيه ستان. تمام. فبرضو مش تكلفة. فاحسبوا بقى حسبتكم كده مع نفسكم في التكلفة اللي انا قلتها، وانا قلت لكم استخدمت كام بالظبط حاجة في كل التورت اللي انا طلعتها دي. فهتلاقوا ان الحمد لله الحمد لله مكسبها كويس جدا. فمحدش يقول لي ايه ده ب70 جنيه دي رخيصة ليه، ده مش عارف كام بكام، وبتقعدوا تقولوا انتي يعني بتقولي اسعار غريبه. لا خالص والله، بما يرضي الله انا قايله لكم كل حاجه جبتها بكام. انا بقى طلعت التورتايه دي بكام، طلعتها ب70 جنيه الواحده. طبعا مفيش حاجه ب70 جنيه دلوقتي يا جماعه. وكمان بصوا يعني شكلها شيك، واللي يشوفها فعلا ما يديهاش 70 جنيه دي اغلى، بس الحمد لله مكسبك فيها يبقى حلو. يعني مش مكسب قليل، والله مكسبك فيها يبقى حلو وهتبقي راضيه. يعني انتي امسكي ورقه وقلم واكتبي الخامات اللي انا قلتها دي كده وصنفيها، واحسبي كده الخامات كلها بكام. العلب والقواعد والمارشميلو كل حاجه بما يرضي الله انا قلت سعرها. يعني المارشميلو والسبرينجل انا جبت ب10 جنيه سبرينجل، ما خدتش منه ب3 جنيه حتى، تخيلوا. فبقى عندي، فانا عندي كمان خامات. بس انا قلت لكم 10 جنيه، ويعني ما تاخدوش كله، يعني الحبه دول زي ما انتم شايفين ب10 جنيه. انا ما استخدمتهمش كلهم والله، يعني بقى اكتر من نصهم كمان. فاحسبوا كده بقى العلب والقواعد والصور والمارشميلو والسبرينجل ولفه ورق الفاكيوم، احسبوا اللي انتوا خدتوه منها بكام. والكريم شانتيه قلت لكم حوالي نص كيلو تمن، عشان بعد ما استخدمت نص عملت كوبايه تاني. وورق والستان. كده يبقى احنا حسبنا كل حاجه. والعلب قلنا العلب. والجناش. تمام. واحسبوا كل ده وطلعوا باذن الله الواحده ب70 جنيه، وهيبقى ليكوا مكسب فيها حلو جدا جدا. يا رب اكون قدرت افيدكم وتعملوا التورت الحلوه دي، وباذن الله تعجبكم وربنا يرزقكم ويرزقني يا رب. وسيبوا لي رايكم في التعليقات، واللي عنده اي سؤال يكتب لي باذن الله انا هرد عليه، من حيث التسعير او الشغل او اي حاجه. بحبكم جدا. يا ريت بقى ما تنسوش تدعموني باللايك عشان الفيديو يترفع واكبر عدد ممكن يشوفه ويستفاد.